مرحبا أصدقائي. إذا من بعد في إطار دائما الكور ديال لا فيسكاليتي سيمستر 5 لامبو سور لي سوسيتي. من بعد ما شفنا الكالكول ديال الكوتيزاسيون مينيمال وشفنا الكالكول ديال لي اس دي اللي خصنا نخلصو للدولة. شفنا كيفاش كنخلصو البلوز إلفي سوا الكوتيزاسيون مينيمال سوا لي هيستوريك. المهم لو بلوز إلفي هو لي اس دي. Donc, غنشوفوا le paiement et régularisation de l'impôt. يعني كيفاش غنخلص هاد لامبو وكيفاش كنقاد المسائل ديالي كنتحاسب مع الدولة. كنتحاسب ريغولاريزاسيون يعني من ناكل الدولة في رزقها ما تاكلني في رزقي. دونك غنشوفوا كيفاش هادشي. دونك قالك l'IS doit être versé spontanément selon un système d'acompte. Donc كيف ما قلنا le mode de paiement كيكون spontané. يعني أن l'entreprise هي اللي كتحسب الريزولتا فيسكال نت ديالها وكتديكلاري ليس، يعني كتديكلاري لي برودوي لي شاغ وكتحسبها سبونطانيمون، يعني بلا ما يجيها واحد لافي ولا ماشي باغ فوا دغول ولا غوتوني على سورس كما سبق وشفنا في احد الفيديوهات في البدايه ديال هاد السلسله. دونك نرجعوا للفيديوهات الاولين. دونك هي من تلقاء نفسها كتحسب وكتفيرسي للدوله. دونك على حساب واحد السيستيم داكونت تريمستريال. يعني اشنو؟ لونتربريز كدير واحد التسبيق، يعني كدير واحد التسبيق. سيستيم داكونت يعني كتبقى كتفيرسي على دي ترونش اشطر، على دي زافونس. هاد لي زاكونت كيكونوا تريمستريال، يعني كل 3 شهور كتصيفط واحد لاكونت. يعني كيكونوا عندي 4 ديال لي زاكونت في السنه. داكوغ. دونك داكشي المونطون ديال لياس كيتخلص على 4 ديال الاشطر، 4 ديال لي زاكونت. دونك بيان سور افيك ريغولاريزاسيون، يعني في الاخر كنشوفوا داكشي اللي تفيرسا في هذيك السنه وكنقارنوه بداكشي اللي خصنا نخلصو نورمالمون في هذيك السنه لياس دو بالنسبه لهذيك السنه، وكنديروا واحد لا ريغولاريزاسيون. دونك اون فوا كو لو ريزولتا دو ليكزيرسيس اي ديفينيتيفمون كونو، يعني دابا حنا خلال السنه كنفيرسيو هادوك لي زاكونت كيكونوا هما شنو هما عباره على واحد لياس ديال السنه اللي فاتت. دونك لاني ان موان 1 كنخلصوها في لاني ان على سو فورم دي زاكونت، ولكن مني في الاخر ديال هذيك لاني ان مني كنعرفوا المونطون ديال لياس دو، يعني ديفينيتيفمون كنقارنوه مع المونطون ديال هذوك لي زاكونت اللي خلصنا وكنديرو سكون ابل لا ريغولاريزاسيون. On va voir هادشي. قالك l'impôt sur les sociétés est acquitté sous forme de 4 acomptes provisionnels dont chacun est égal à 25% du montant de l'impôt dû au titre de l'exercice précédent. يعني مثلا حنا كنهضروا على 2020 دونك في خلال سنة 2020 كنخلصوا داك لامبو اللي حسبناه في 2019، لامبو دو في 2019. هذاك لامبو دو في 2019 كنقسموه على 4، يعني كناخدو الربع غيتخلص الربع، كنبقاو نخلصوا ربوعه، يعني كنخلصوا 4 الربوعه خلال سنه 2020. دونك الربع الاول كيكون في بروميير تريمستر، يعني في 13 موا 6 موا 9 موا و 12 موا، يعني لاني فيها 4 تريمستر كما كتشوفوا. اذا لاكونت الاولاني كيتخلص قبل من 31 في شهر 3، لاكونت الثاني يعني 25% الثانيه كتخلص قبل من 30 في شهر 6، لاكونت الثالثه قبل من 30 في شهر 9، ولاكونت الرابعه قبل من 31 في شهر 12. قال لك les acomptes provisionnels sont calculés sur la base de l'impôt dû au titre du dernier exercice clos appelé exercice de référence. يعني هاد les acomptes provisionnels كنحسبوهم على اساس l'impôt dû، والامبو دو راح نحسبناه، يعني كنحسبوا الكوتيزاسيون مينيمال وكنحسبوا لياس تيوريك، يعني بهاديك لا ميثود ديال الريزولتا نيت فيسكال فوا لو طون موا لا سوم ا ديدوير، وكناخدو لو بلي زيلفي فيهم. داكوغ. وكنضربوه في دونك هنا كنحسبوا على هذاك
الاساس. هذاك المونطون ديال لياس كيبقى يتقسم على 4، كل ربع كيتخلص في لو طون ديالو كما شفتو هنايا. chaque acompte représente 25% de l'impôt dû de l'exercice de référence. donc l'acompte واحد لاكونت مثلا ديال اني 2020 كيساوي لياس دو في لاني ان موان 1 يعني في لاني مثلا 2019 فوا 25%. يعني الا بغينا المونطون ديال لي زاكونت اللي ديال كل اكونت شحال غتكون في 2020 كناخدو لياس دو في 2019 وكنضربوها في 25%. داكوغ. اللي ما عارفش شنو هي لياس دو وكيفاش كنحسبوها يرجع للفيديوهات اللي فاتوا. هنا قال لك مثلا sachant que l'IS dû au titre de l'exercice 2019 pour l'entreprise Sobita est de 40 000 dirhams. donc هنا الا بقيتو عاقلين هذيك l'exercice Sobita هنا قالوا لنا بان l'entreprise Sobita a réalisé au cours de l'exercice 2019 un résultat fiscal déficitaire. يعني ملي كيكون عندنا ان résultat fiscal déficitaire شنو كنخلصوا؟ ملي كيكون عندنا ان résultat fiscal déficitaire اشنو كنخلصوا؟ يلا شي واحد فيكم فاهم غيقول لي اشنو كنخلصوا ملي كيكون عندي ريزولطا فيسكال ديفيسيتير. داكوغ. اذا ملي كيكون عندنا ريزولطا فيسكال ديفيسيتير كنخلصوا لا كوتيزاسيون مينيمال، حيت قلنا بان لا كوتيزاسيون مينيمال هي اقل ما يمكن لينا نخلصوا. صافي. دونك ملي كيكون عندنا ريزولطا فيسكال ديفيسيتير كنخلصوا لا كوتيزاسيون مينيمال، وهذيك لا كوتيزاسيون مينيمال ملي كنحسبوها حتى هي بلا فورمول ديالها ما يمكن ليهاش تكون صغر من 3000 درهم. دونك هادشي راكم عارفينه. اذا في هذه الحاله كنخلصوا لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك هما قال لك سيدي بان لا كوتيزاسيون يعني هذاك المونطون اللي غنخلصوا لياس دو اللي كيعني اللي بغاو هما ما قالوهاش ولكن هادشي اللي بغاو يعنيو هو 40000. قال لك حدد لي لو مونطون ديال لي زاكونت بروفيزيونيل. هذوك لي زاكونت اللي غنبقى نخلص في 2020 اي لور دات دو بايمون بور ليكزيرسيس 2020. يعني اش قلنا هذاك لياس دو ديال 2019 كيتخلص حتى ل 2020 وكيتخلص عبر دي زاكونت، يعني كل 3 شهور كنخلص واحد لاكونت. Donc, puisque l'exercice 2019 est un exercice déficitaire, l'exercice 2019 كان فيه خسارة. Donc, le montant de l'impôt dû est égal au montant de la cotisation minimale. يعني ملي كتكون خسارة l'impôt اللي خصني نخلص هو la cotisation minimale. وشفنا في الفيديوهات اللي سبقوا كيفاش كنحسبوا هاد la cotisation minimale. Donc, l'IS dû في 2019 هي الكوتيزاسيون مينيمال هي 40000. دونك الا بغيت نعرف المونطون ديال لي زاكونت دونك كل اكونت كيكون فيه الربع ديال هاد لياس دو. دابا بالنسبه ل 2020 كل اكونت كيكون فيه الربع ديال لياس دو في 2019. دونك غنشدو لياس دو في 2019 اللي هي 40000 غنضربوها في 25% غتعطينا 10000. دونك كل اكونت القيمه ديالو كتسوى 10000. دونك لي دات ليميت دو بايمون دونك لو بروميي اكونت خصني نخلص واحد 10000 avant le 31/3/2020. Le deuxième acompte خصني نخلص تاني 10000 avant le 36/2020. Troisième acompte خصني نخلص 10000 avant le 39/2020. و الكاتريام acompte خصني نخلص واحد 10000 avant le 31/12/2020. دونك كنظن هادشي واضح. دونك دابا كندير واحد لا ريغولاريزاسيون après la détermination de l'IS dû, on procède à des régularisations. Donc, d'abord, هنا درنا البايمون ديال لي زاكونت. شدينا داك l'IS dû ديال 2019 خلصناه في 2020 سو فورم دي زاكونت. دابا في 2020 خلينا نحسبوا ليها l'IS dû ديالها. يعني 2020 غنحسبوا ليها l'IS dû ديالها. كنا حسبناه واحد ليكزيرسيس ها هو كنا حسبنا لياس دو في 2020 ولقيناه هو لياس تيوريك ولقيناه هو 63600 الا بقيتو عاقلين في الفيديوهات اللي فاتوا. دونك حنا عندنا لياس دو. دونك الا جيتو تشوفوا هنا ملي كنبغيو نحسبوا لياس دو عندنا جوج الحالات. يا اما لياس دو اللي كنحسبوا في هذيك لاني مثلا 2020 كيكون كبر من لا سوم دي زاكونت، يعني
كيكون عندنا لي اس دو كبر من داكشي اللي فيرسينا للدولة. مثلا لا سوم ديال لي زاكونت هنا هو 40,000، وفي هاد الحالة لي اس دو ديال لونتربريز سوبيتا هو 63,000 وكدا، يعني كبر من لا سوم. يعني لا ديفيرونس la différence constitue une dette envers l'État. يعني ملي كنكون انا داك الشيء ملي كنكون انا هذيك لياس اللي هي خصني نخلص للدولة اللي كنحسب كبر من هذاك الشيء اللي فيرسيت، اذا هنا الدولة كتساني، عندي اون ديت انفير ليطا، يعني الدولة كتساني الفلوس. دونك الدولة مغاديش تسمح ليا في هذاك الشيء. دونك سو غوليكا، دونك هذاك لو غوليكا هو داك الفرق ما بين somme des acomptes و لي اس دي يتسمى غوليكا، خصو يتفيرسا ليطا avant le 31 mars de l'exercice suivant. يعني بحال مثلا في 2020 لقيت لي اس دو كبر من لي زاكونت اللي خلصت، اذا هذاك الفرق خصني نفيرسيه قبل من 31 مارس 2022. كيفاش كنحسب هذيك الغوليكا؟ كنشد لي اس دو ديال هذاك ليكزيرسيس وكنقص منه الصوم دي زاكونت، كنقص منه الصوم دي زاكونت. دونك دوزيام كا، الحالة الثانية كنلقى هذاك اللي ملي كندير الكالكول ديال لياس كنلقى لياس دو صغر من الصوم دي زاكونت. دونك هنا لا ديفيرونس غادا تكون كريونس شي ليطا، يعني انا كنت سال الدولة الفلوس، انا كنت سال الدولة الفلوس، يعني انا خلصت فيرسيت كتر من داكشي اللي خصني نخلص نورمالمون. دونك هنا الدولة ما غاداش ترجع لك الفلوس، الدولة ما غاداش تعطيك الفلوس، هذا كيتسمى اكسيدون، يعني داكشي اللي فائض اللي زايد انا على داكشي اللي خصني نخلص كيتسمى اكسيدون. اش خصني ندير؟ خصني نقصو من لو بروميي اكونت. دونك كنقصو من لو بروميي اكونت، وإلا نقصتو من لو بروميي اكونت وكان باقي عندي فيه شي حاجة هذاك ليكسيدون كنعاود نقصو من دوزيام اكونت، يانسي دو سويت تنبقى نقصو حتى ما كيبقاش عندي، واخا نعرف ما نخلص والو في العام الماجي، نبقى غير كنقص داك ليكسيدون اللي جاني من العام اللي فات صافي. دونك هاد ليكسيدون هو السوم دي زاكونت لي فيرسيت ناقص لي اس دو. دونك قالك si les 4 acomptes n'ont pas pu absorber cet excédent, le reliquat sera imputé sur les acomptes provisionnels dus au titre des exercices suivants. دونك إلا كيما قلت لكم إلا هذاك ليكسيدون بقيت كنقصو من بقيت سير كنقص فيه من لي زاكونت، تنقص فيه من لي زاكونت، كنقص فيه من لي زاكونت، ولكن باقي عندي داك ليكسيدون. دونك هنا نقدر نبقى نقصو حتى في لي زاكونت اللي غيكونوا في العام اللي من وراه. دونك غناخدو اكزامبل ديال لونتربريز سوبيتا، غنديرو لها لا ريغولاريزاسيون دو لياس بور لونتربريز سوبيتا بالنسبه ل 2020. دونك لا ريغولاريزاسيون دو لياس بور ليكزيرسيس 2020 دو لونتربريز سوبيتا. دونك مثلا عندي لياس دو في 2020 لقيتو هو 63,600 كما حسبناه، ولكن لي زاكونت بروفيزيونيل اللي حسبنا ها هما، هادو لي زاكونت لقيناهم هما اللي تخلصوا في 2020 اللي هما 40,000. هادو كيفاش حسبناهم؟ على لا باز ديال لياس دو في 2019. دونك هادو هما 40,000. دونك هاديك 40,000 هما لي زاكونت بروفيزيونيل. Donc, puisque l'IS dû est supérieur à la somme des acomptes provisionnels, donc l'IS dû اللي حسبنا لقيناه أكثر من داكشي اللي فيرسينا في داك العام، إذا هنا غنطيحو في هاد الحالة الأولى، يعني عندنا واحد الغوليكا، قلنا هاديك الغوليكا خصنا نقصوها بأن الدولة كتسالنا، يعني خصنا نقصو داكشي اللي كتسالنا الدولة من لو بروميي. دونك سي اون ديت انفير ليطا، يعني داكشي اللي ماشي غنقصو، ولكن في هاد الحاله هداكشي اللي هذيك الغوليكا خصني نفيرسيوها للدوله مع البروميي اكونت، خصني نفيرسيها للدوله مع البروميي اكونت. شحال ما بغا يكون المونطون ديال هذيك الغوليكا كتفيرسا مع البروميي اكونت، الله يجعلها ما تكون مليار، 2 مليار، 20 مليار، ما شغليش انا. المهم هذيك الغوليكا خصها تفيرسا افون لو 31 مارس، يعني كتفيرسا مع البروميي اكونت. كيفاش ندير؟ يعني كنحسب هذيك الغوليكا
دونك الغوليكا خصها تفيرسا افون لو 31/3/2021. داكوغ. حيت دابا لي اس دو ديال 2020 امتى غنفيرسيه للدولة؟ غنفيرسيه حتى ل 2021. سو فورم ديال اش؟ سو فورم ديال دي زاكونت، يعني اكونت الاولاني. دونك غادي نشد هاد لي اس دو غنقسمو على 4، غنشد هداك لي اس دو غنقسمو على 4، وهداك الربع الاول غادي تفيرسا افون لو 31 مارس، الربع الثاني افون لو 30 جوان اكسيتيرا. صافي. كما شفنا بان لي اس دو ديال 2019 فيرسيناه في 2020، و لي اس دو ديال 2020 غيتفيرسا في 2021 سو فورم دي 4 اكونت بروفيزيونيل، يعني كل تريمستر. دونك هنا هاد الغوليكا هو لي اس دو مونسوم دي زاكونت. دونك لي اس دو اللي حسبناه هو 63600، و لي زاكونت بروفيزيونيل اللي فيرسينا في 2020 هو 40000. دونك لو غوليكا اللي كتسالو ليا الدولة هو 23600. دونك هنا عندي لياس هنا كيف كتشوفوا لياس دو كبر من لي زاكونت، يعني هنا عندي واحد لا ديت اونفير ليطا، الدولة هي كتسالني الفلوس. دونك خصني نخلصها في هاد الغوليكا ديالها. كنخلصوا ليها افون لو 31 يعني كنخلصوا ليها مع لو بروميير اكونت. دونك ان انتربريز دوا فيرسي اوسي افون لو 31/3 خصها تفيرسي لو بروميير اكونت. يعني البروميير اكونت كيفاش غنحسبو؟ قلنا كنشدو لي اس دو كيف نضربوها في 25%، يعني 63600 في 25% هي 15900. هذا هو لو بروميير اكونت. مي زيادة على هاد لو بروميير اكونت خصني نفيرسي هداك لو غوليكا اللي كتسالو ليا هي، بويسكو لي اس دو عندي كبر من داكشي اللي فيرسيت لها في داك العام. دونك لو مونطون توتال à payer avant le 31 mars 2021 شنو هو لو غوليكا زائد لو بروميير اكونت. دونك ديما فاش كيكون عندي لي اس دو كبر من لا سوم دي زاكونت في العام الماجي ملي كنبغي ندير البايمون كنفيرسي الغوليكا بلوس لاكونت. داكوغ. دونك توتال ابي هو الغوليكا بلوس بروميير اكونت. غوليكا هو 23600، البروميير اكونت هو 15900. دونك غنفيرسي افون لو 31 مارس 2021 39500. دونك افون عاوتاني لو 30 جوان غنفيرسي غير 15900 افون لو 30 جوان 2021. افون لو 39 ثاني 2021 غنفيرسي هاد المونطون، و افون لو 31 12 2021 غنفيرسي هاد المونطون. مثلا انا غنعطيكم هنايا واحد المثال ديال غيكون عندي اكسيدون، ما غيكونش عندي غوليكا، يعني غيكون الصوم دي زاكونت يعني كثر من لي اس دو، يعني انا خلصت كثر من داكشي اللي خصني نخلص. يعني انا كنتسال مثلا دابا انا لقيت في لي اس دو، يعني حسبت الكوتيزاسيون مينيمال وكالكولت درت الكالكول ديال الريزولطا ديال تي اس تيوريك وحشفت البلوز الفي فيناتهم، لقيت بان لي اس دو هو 100000 بالنسبه ل 2019. دونك هاد لي اس دو ديال 2019 ما غيتخلص حتى ل 2020. يعني شنو هو؟ غنشد هاد 100000 غنضربها في 25%، هي شحال؟ الربع هي 25000. دونك 25000 خاصها تخلص افون لو 31/3/2020، 25000 اخرى افون لو 36 2020، 25000 اخرى افون لو 39 2020، والاخرى هي 25000 افون لو 31 12 2020. دونك نورمالمون دونك انا جيت لهنا دابا او تيتر 2020. دابا هادو هما لي زاكونت تريمستريال. لا سوم دي زاكونت لي فيرسيت في 2020 هي 100000، يعني حسبتهم على لا باز ديال لياس دو 2019. دابا ملي غنجي نحسب لياس دو ديال 2020، يعني لياس اللي دو اللي خصني نخلص، غنلقاها 80000. 80000. دابا نورمالمون في 2021 افون 31/3 خصني نخلص 20000، افون 36 خصني نخلص 20000، افون 39 20000 اكسيتيرا. ولكن هنا مي عندي واحد ليكسيدون،
يعني somme des acomptes لي فيرسيت كبر من لي ياس دو في 2021. يعني انا كومبيان جي فيرسي 100,000 ولي ياس دو شحال عندي غير 20,000 غير 80,000. دونك انا كاين عندي واحد ليكسيدون. كان باش نحسب هاد ليكسيدون كندير somme des acomptes موان لي ياس دو. somme des acomptes هي 100,000 لي ياس دو هي 20,000. اذا ليكسيدون هو 20,000. ليكسيدون هو 20,000. دونك لو 31 دونك لو 31 3 اشنو غندير؟ هاد دابا انا نورمالمون خصني نخلص بحال هكا، ولكن انا عندي واحد ليكسيدون. هاد ليكسيدون عندي الحق نقصو ليكسيدون كيفاش حسبتو بعدا الصوم دي زاكونت موان لي اس دو. هاد ليكسيدون عندي الحق نقصو من لي زاكونت اللي غنخلص في 2021. هادي غير نورمالمون، ولكن ماشي هادشي اللي كاين. دونك في 2021 نورمالمون افون 31 3 خصني نخلص البروميي اكونت اللي هو 20 اللي هو الربع ديال 80,000، ولكن غنقص هاد ليكسيدون اللي عندي. دونك غيبقى عندي زيرو. دونك ما غنخلص والو في لو بروميي تريمستر. دوزيام تريمستر غنخلص 20,000. تخوازيام غنخلص 20,000. دونك مثلا كون كان عندي هذا مثلا 60 مثلا، انا غير اللي نفرض، انا ماشي انا غير اللي نفرض عندي 60,000. لقيت مثلا هاد ليكسيدون هو 60,000 صافي. لقيت ليكسيدون لقيت هو 60,000. دونك اشنو ملي غنلقى 60,000 في هاد الحالة شنو خصني ندير؟ مثلا غادي هاديك 60,000 غادي نحيد 20,000 من الاولاني غتبقى زيرو، غتبقى عندي 40,000. غنحيد 20,000 من الثاني زيرو، غتبقى عندي 20,000. غنحيدها من الثالث غتبقى زيرو. يعني هاد 60,000 كنبقى نفرقها على لي زاكونت اللي غنبقى نخلص. داكوغ. دونك هنا كون كانت هادي كون كانت كاينين شي وحدين كيبقاو يسمعوا الشرح اورالمون ما كيفهموا والو. كون كانت 60,000 هنا غتكون زيرو، لان 20 ناقص 20. وعاود تاني هنا غنديرو 20 ناقص 20 تاني زيرو، وهنا تاني 20 ناقص 20 زيرو. دونك 20 و20 و20 هي 60,000، وفي الاخر غنخلص غير 20,000. يعني كيبقى هاد لي زاكونت ديالي كيبقاو ابسوربيو ليا هداك ليكسيدون. يعني الدولة كتقول لي دابا انت خلصتي في 2020 كثر من داكشي اللي خصك تخلص، كثر من لي اس دي. دونك هداكشي اللي ضعتي فيه ما غنعطيهش لك انا فلوس. هداكشي انت العام الجاي ملي غتبغي تخلص لامبو في 2021 نقصيه من داكشي اللي غتخلص صافي. داكشي اللي خلصتي بالزيت نقصيه. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا. واللي ما فهمش مزيان يعاود يتصنت لهذا الشيء ويعاود يدير الفيديو، راه غيفهم ان شاء الله. هذا الشيء كيبغي شويه التركيز وشويه الخدمه سيتو. دونك كنتمنى لكم التوفيق. ابوناو لاشين، بارطاجيو مع لي زامي. الى اللقاء.